عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جبت لكم سباغيتي بالجنحة. الجنحة بزاف كاين اللي ما يعرفوش يطيبوها وما يعرفوش كيفاش يستعملوها. انا جبت لكم اليوم وصفة سهلة مهلة وتوجد معاك في نصف ساعة. اول حاجة كنت نقيت الجنحة تاوعي وغسلتهم. هنا كنت ضفت لهم ملعقة تاع خل ابيض، وزدت لها هنا هذا التابل هذا تاع الاندومي الحار، اي تابل تاع اندومي ديري عادي. زدت ضفت لها ملعقة تاع راس الحانوت وثلاث ملاعق كبار تاع فرينه، ودرت لها ملعقة معمره تاع هريسه. وهنايا نجيب كاس، عندك انتي كاس تاع ام وليد، ماء عادي، ما راه حامي ما راه بارد، تفرغيه عليه وتبدي تخلطي. انا درت الماء بزاف باه تبقى لي la sauce، باه من نديروها في الكوشة ما ينشفناش الدجاج تاعنا ويقعد طري. هي من بعد ما خليته نصف ساعة يرتاح. ونسيت باه نقول لكم بلي اني ضفت الزيت، نسيت باه نذكره، الفيديو كان انحذف لي لهذا ما درتش الفيديو من درت الزيت. المهم درت هنا 3 ملاعق تاع زيت وخليته يريح لمدة 10 دقائق. هنا جبت الصينية تاعي كما راكي تشوفي وحطيت الدجاج تاعي complet. بعد ما حطيته درت له ذره تاع ملح وزدت له la sauce اللي بقات في الباسينه ودخلناه للكوشه يطيب. وهنايا في مقلة جبت المقله تاعي ودرت لها ملعقة تاع زبدة، ذوبناها على نار هادية عادي، اي زبدة كي حبتها سمن ولا زبدة كيما انت حبي انتيا. وضفنا لها 3 ملاعق تاع فرينه، والماء اللي طيبت به سباغيتي كنت نضيف ليها شوية بشوية، هو سخون لازم ديريه هو سخون من الطاجين direct. وتبقاي تضيفي في الماء حتى اللي تولي la sauce تاعك خفيفة، وبعدها تضيفي لها واحد كومبو توابل، وديري لها نصف علبة تاع فروماج شريتها ب10,000 برك، وتخلطي وتزيدي لها التابل تاع الاندومي والهريسه. اذا حبيتي ديري هريسه، ما حبيتيش عادي، اصلا ما غاديش تفرق معاك. حطيها على النار مع 3 ملاعق تاع الزيت. وهنايا بعد ما طابت la sauce تاعنا وكامل، جبت هنا سباغيتي حطيتها فوقه وبديت نحرك، تشوفوا كيفاش جا. ملا الجنحة تاعنا بعد ما طابوا شوفوا كيفاش ولوا محمرين، بسم الله ما شاء الله عليهم. والله لا كانوا شهو، واحد الريحة كانت فيهم بهذوك التوابل اللي درتهم لهم، والله ما شاء الله صدقيني عن تجربه، يعني هبلتهم في الدار هذه الوصفة. هنايا كنت نوجد الابي في السنيوه باش يدير صحابه برا، جبتها سقمتها، درت سباغيتي من تحت وبديت نزين بالجنحه من الفوق وب la sauce تاعهم. اكيد ان شاء الله يكون نال اعجابكم ونال الرضا تاعكم هذا الفيديو. ما تنسوناش ب like، اشتراك، فضلا وليس امرا. سلام.